يقولون لا تشكي على غير رب الناس ولا تبني الهقوة على غير صاحبها. وأنا أقول يا دنيا العنا والضجر لا باس، ترى مالنا في الله من شي سحايبها. عليها اتكلنا في زمان يدني الراس، ولا نتيجة غيره يجلي قرايبها. ولا يا قلم قم خط ما جابها الهجاس، ودون حروفي فوق الأوراق واكتبها. تراني من الدنيا أخذت الدروس أجناس، وأخذت العبر من بين جملة تجاربها. ترى الوقت ما يخلى من اللي يشد الباس، ولا اللي يزيح لهم ساعة حنايبها. وترى ما يشل الحمل من هردي الساس، ولا يرتكي للكايدة غير صاحبها. وترى ما نسي المعروف من يكسب النماس، ولا يجحده بين العرب غير عايبها. وترى ما استوى سعر الحديدة ولا للماس، ولا استوى قدر الرجال ومراتبها. وترى ما بلغ منواه مصدق الوسواس، ولا نال حلم النفس هوي رغايبها. وترى من نسي عيبه وراقب عيوب الناس، يقولون يلقى في حياته متاعبها. وترى من نسي عيبه وراقب عيوب الناس، يقولون يلقى في حياته متاعبها. وترى من وثق بالله في خيرها وفلاس، تفتح عليها ارزاق ما كان حاسبها. وترى من قطع بالله حبل الرجاء بالياس، كانت به الدنيا وضاقت رحايبها.